بسم الله. خوتي، عندي سبع نعجات راح نبيعهم. عندي نعجات ما شاء الله. هم كاع على ميلاد ان شاء الله. راهم كاع حاطين وكان راهم على مولد. في سبعة راهم على مولد. راهم لك سلعة première، الله يبارك، جلاليات حرات، سلعة تاع تربية تاع كسيبة اللي راه ناوي يكسب السلعة تاع ولاد جلال. السلعة كاع الله يبارك صافيين وكاع على ميلاد، كاع راهم حاطين. كاين اللي تولد la fin تاع الشهر هذا، وكاين اللي تولد في ال début تاع اكتوبر. المهم يسمى ما كاينش اللي تفوت اكتوبر. سلعة كاع حبة واحدة وكاع صافيين وكاع ورد، الله يبارك. هاي سلعة حرة. كاع كيف كيف، كاع حبة واحدة. والسن كاع صغيرة، فيها deuxième portée وفيها لها troisième portée، وكاع راهي على ميلاد. راهي كاع على ميلاد، الله يبارك. ها كاع نعجة واحدة. سلعة ما شاء الله، سلعة تاع كساب اللي راه ناوي يبدا ولا اللي راه ناوي يكسب السلعة المليحة ويتكل على ربي. هام عندي سبعة زينين ورد، هام لك كاع راهم حاطين، الله يبارك، كاع راهم على ميلاد، كاع في سبعة حاطين على موالد. اللي طولت ولد جيت ال 15 ال 20 تاع اكتوبر اللي طول، وكاينين واحد الربعة ولا يولدوا في هذا la fin تاع سيكتومبر. هام كاع حاطين، الله يبارك. لا اللي تشوف هذه تقول هذه سلعة واحدة، سلعة حبة واحدة، الله يبارك. ماني ها كاع يتك سلعة واحدة، الله يبارك، وكاع ورد. فيها قلت لكم deuxième portée، فيها troisième portée. اللي راه ناوي يتكل على ربي وناوي يبدا ولا يكسب السلعة الزينة يتكل على ربي. سلعة تاع ربح ان شاء الله، وين يدور الخير هذا ان شاء الله الشر ما يدورش، غير الربح اللي يدور. الرسول عليه الصلاة والسلام وصى على النعجة. ليك الخير، الله يبارك. النعجة نحبوها، واللي يحب حاجة يربح فيها، يربح فيها وينجح فيها. ما عليه ورا، الله يبارك. كي تشوفها كاع حبة واحدة. ها شوف الود، الله يبارك، شوف ها كاع حبة واحدة، الله يبارك. كيما راك تشوف فيها، ما عندناش هذه la coiffe وهذه مليحة وهذه ناقصة وهذه كاع واحدة. كي تشوفهم قدامك تلقاهم كاع واحدة ما شاء الله، وكاع راهم على ميلاد، كاع راهم يحطوا في الضروع، فهمني، كاع راهم يحطوا. ونعجة ان شاء الله كاع تاع زوج، قليل اللي يجيب واحد، قريب كاع يجيبوا لي زوج. وكباش تاني عندي ما شاء الله، عندي فحول تاني ما شاء الله، ماشي فحول provisoire هذو، ولادهم تاني الله يبارك. بك الله يبارك، خير كبير. ما عليك بالحبة كما تشوفوها حبة واحدة. كيما تشوفها تلقاها حبه واحده، الله يبارك، الزين والوذن. شوف الوذن، الله يبارك. والصغر والصفا، صفا راه يلعب دور. الحليب هذو ثاني الله يبارك يجيبوا زوج زوج، وحتى ساعات كي يكون العلف مليح ويكون الصرح كاين تحلبهم قاعد تنقص لهم. يا خويا واللي راه ناوي يتكل على ربي يعيط لي، نديروا له سومه مليحه. السومه راح يشري سلعه première ان شاء الله، ويدي حاجة يقول ما شاء الله. ما راح يشري من السوق ولا راح يشري من البحيرة ديال من الكوري. اللي راه ناوي يتكل على ربي يعيط لي يستفتح، يحب يدي اكثر نجيب له اكثر، الخير كاين. حاب يدي فحل نجيب له فحل. المهم سلعه ما شاء الله، خير كبير الله يبارك، وربي يقدر ان شاء الله كل مؤمن. كيما تشوفها تلقاها حبه واحده، الله يبارك، الزين والوذن. شوف الوذن، الله يبارك. والصغر والصفا، صفا راه يلعب دور. الحليب هذو ثاني الله يبارك يجيبوا زوج زوج، وحتى ساعات كي يكون العلف مليح ويكون الصرح كاين تحلبهم قاعد تنقص لهم. يا خويا واللي راه ناوي يتكل على ربي يعيط لي، نديروا له سومه مليحه. السومه راح يشري سلعه première ان شاء الله، ويدي حاجة يقول ما شاء الله. ما راح يشري من السوق ولا راح يشري من البحيرة ديال من الكوري. اللي راه ناوي يتكل على ربي يعيط لي يستفتح، يحب يدي اكثر نجيب له اكثر، الخير كاين. حاب يدي فحل نجيب له فحل. المهم سلعه ما شاء الله، خير كبير الله يبارك، وربي يقدر ان شاء الله كل مؤمن.